انا je reviens à un mois de ça، سمير لاماري il a fait une remarque هنايا concernant كيما il a posé la question، قلت les acquis تاع عمار بهلول، est-ce qu'on les a كيفاش؟ Exploités. ها؟ Est-ce qu'on les a exploités؟ Voilà. Non, Est-ce qu'on on les les a a pas. exploités؟ Les acquis تاع عمار هما بهلول هذوك تاع les هما نجيبوا هذوك 24 24 Aujourd'hui, c'est vrai, il a raison. Aujourd'hui, il aurait pu faire, par exemple, appel à Ammar Bahloul. Ammar Bahloul عنده ses entrées au niveau de certaines fédérations africaines. والله غير عنده certains، كان قادر يجيب له au moins dizaine de voix. كيفاش يعيط عمار بهلول؟ هو ماهوش في المكتب الفيدرالي. عمارة اللي كان رئيس الاتحاد الجزائري لكرة القدم، واللي هو يا رشيد خويا، يعني باش واحد يهدر يكون logique برك، اللي هو جلب شرف، هو اللي جلب زفزاف ك manager عام للمنتخب. يا اخي زفزاف جا manager عام، كان يروح يكري l'équipe nationale، احترامنا ليه، كان يروح يكري l'hôtel، يشوف الاماكن في عهد جمال بالماضي. عمارة كان président fédération، جا ال COMEX، الاجتماع تاع الكاف، قال لهم لازم يخرج عمارة، هو اللي جابه، قال لهم لازم يخرج. هذه واحده. ثانيا، في هذا البلاطو هنا في نهائيات كاس U17، U17، لعبنا الجزائر المغرب، لعبنا في قسنطينه، كامل المكتب الفيدرالي وكامل الاعضاء وكامل الفاعلين في الحركة الرياضية في الاتحاد راحوا يشوفوا الماتش، عم بالهم نربحوا في قسنطينه، لقاء الجزائر في قسنطينه، وخلاو سونغور رئيس الاتحاد السنغالي، وقالوها للناس اللي كانوا في نيلسون مونديلا. قلتها في هذا البلاطو، داروا لنا بيان، قال لك لا لا، كان تم رئيس لجنة التنظيم السيد حكيم مدان، كان لاتي بالتنظيم، صح معليش، هاو تما ما استقبلوا حتى واحد. هو قالها اللاعب دولي سابق، يجي نهار ونسيتي اسمه، قال له كيفاش هاد l'Algérie تحبونا احنا نفوطيو عليكم؟ هو vice-président تاع la CAF. هو ال vice-président تاع موتسيبي. ومؤثر. كيفاش انت ما تستقبلوش؟ ما كان حتى واحد في استقباله في نيلسون مونديلا، وحده قاعد في la loge. كي يجوك هاد الناس وما تستثمرش فيهم، كيفاش حبيت تطلع في la CAF يا رشيد؟ رحت لي عمار بهلول وعمارة راني معاك، بصح السيد ما استقبلوش même pas رئيس الاتحاد السنغالي اللي هو l'adjoint تاع موتسيبي. ايه، انا واش قلت لك؟ قلت لك c'est-à-dire جاب روراوة. ما نقدروش نقولوا بلي الناس هذوم يخدموا، هذا ما على بالوش شنو يدير. Quand il faut s'attaquer à des élections pareilles, il faut pas partir les mains vides, il faut partir avec des armes solides. ما تروحليش بيا تاع 5 coups، تروح دير la guerre كيما هادي، روح بازوكا وروح FMPK وروح، parce que راك داخل en guerre. هنايا انا قلت لك قبيل، لو كان sollicité تاع روراوة، sollicité تاع عمار بهلول، sollicité تاع عمار شرف الدين، ربما ممكن يديروا لوبي. كان يديروا لوبي، يقدروا هما يديروا. هذا حنا لكن اليوم سؤال، كاين سؤال واحد اخر، اسمح لي فكرة قبل ما تروح. اليوم انا اليوم مندهش من جماعة الكاف هادو اللي فوتيو على ناس صراحه. شلماني. اليوم بارك الله فيك. هما عندهم يعني اليوم هادو جماعة الكاف، انا je dirais sont des ingrats، des ingrats، parce que جاو الجزائر trois fois، deux fois en l'espace de 4 mois. اسمح لي، اسمح لي، جاو الجزائر للشان، جاو الجزائر لل CAN U17، والجزائر رحبت بهم وداوهم dans les sites touristiques. ولا ما فوتوش عليكم، ولا ما انتخبوش عليك. ولا ما يرجعوناش الجميل. واش من جميل؟ واحد اخرين يستقبلوهم ب les enveloppes وما رجعوهمش الجميل. بصح هما هنا في la CAN ils ont été très bien accueillis comme des rois، ils étaient très satisfaits. خلينا en dehors de l'incident de Senghor، en dehors de l'incident de Senghor، je veux dire que هاد les membres de la CAF ont été bien reçus en Algérie. Ils étaient bien reçus. واليوم يطعنوك في الظهر. ما طعنوكش في الظهر، انت ما تعرفش تخدم. ما لك هذا المشكل تاعنا. منه. المشكل تاعنا مفروغ منه بلي ما تعرفش تخدم. نتبادلوا. Bien sûr. المشكل تاعنا اننا احنا toujours نبكيو على الاطلال، هاو خدعونا، هام ضربونا في الظهر، حنا ما نعرفوش نخدموا. على بكري كنا في ال comité exécutif تاع la CAF، على كنا نجيبوهم ونوكلوهم ونبربروهم، ما كناش نديروا، ولكن كنا نعرفوا نخدموا. دوكا ماناش نخدموا مليح. انا يقول لك جا رئيس الاتحاد السنغالي خلاوه وحده في نيلسون مانديلا. كي تكلمت انا داروا يعرفوا يديروا لنا غير البيانات، ils sont forts، داروا لنا بيان في الفاف، لا لا، سونغور il a été bien reçu، كان تما رئيس لجنة التنظيم، لا لا، زيد روح رئيس لجنة، راحوا كامل لقسنطينه باش يبانوا في الكاميرا. دينا ثلاثة وجينا رايحين. علاش؟ واش تحت الضيف؟ parce que كان نبدا نهضر ما نكملش.